دليلا على كلامي في الاجتهادات الشخصيه هو ان اللعيبه فضلت تحرق وتجتهد طول الماتش لحد ما جابت بلانتين. مساء الفل عليكم، يا رب كل الناس تبقى بصحة وبخير، وحلقة جديدة من حلقات دردشة كلمني كورة. عودة كده سريعا. حبينا نلحم الأحداث على طول اللي بتحصل في الكرة على طول المصرية، ودايما بنحاول نكون على قد العهد ان احنا نكون مستمرين دايما معاكم في حلقاتنا، ونطلع نتكلم على طول في اي حاجه بتحصل بقى جديده في الكوره. وبما ان احنا اقرب حدث دلوقتي معانا او حاصل الايام ديت هو حدث منتخب مصر وتصفيات كاس العالم، والماتش الاقرب كان طبعا ماتش اثيوبيا. وسريعا كده على طول الاول برحب باخويا وصديقي وصاحبي وزميلي الكفاح احمد شيحه. حبيبي مساء الفل. عامل ايه؟ مساء عامل ايه؟ اخبارك انت ايه؟ تمام. مساء يا رب الانس. تكون بخير. وايه القلقاس لازم بس دي احنا عايزين نختم بيها بتاعها انت مش نبدا ونختم يعني بتحرق الجمل بتاعتي، مش عارف اعمل فيك ايه. ما انت بتديني على طول الحبل وانا اقوم شغال. حبيبي عامل ايه يا احمد؟ الحمد لله والله ايه بخير. الاخبار؟ والله كله تمام. انت بدنا ايه معاك النهارده في المطبخ؟ والله يعني احنا هنتكلم اكيد عن مش بحلب منتخب محشي مصر. وبتاع؟ لا شكلك يعني ما اتغديتش لا اكلت يا باشا والله الحمد لله. بص طيب، يعني قول. احنا هنبدا كده ان شاء الله بماتش المنتخب طبعا بتاع اثيوبيا طيب اللي كان على ملعبنا، ماشي وقربنا كتير قوي من التاهل. كويس. يعني هبدا معاك سريعا لان طبعا الماتش ده يعني هياخدنا لجوانب تانية. الناس يعني اللي هتتفرج على الحلقه ان شاء الله هتشوفها يعني. هبتدي معاك بقى بسؤال. اتفضل. شايف اداء المنتخب كان عامل ازاي امبارح؟ والله بص انا بدايه من اول التجميع تجمع المنتخب، فتره لو في فتره اعداد كانت فتره بسيطه يعني طبعاً. معسكر يعتبر مش معسكر للمباراه يعني، او للمباراتين على بعض يعني. والماتش بوركينا فاسو اكيد برضه المعسكر ده ان شاء الله. يعني انا بالنسبه لي بص سريعا جدا، هات لي اكبر محلل في العالم واقول له حلل الاداء بتاع امبارح هيسكت، مش هيلاقي 3-4 كلمات يقولهم. ده حقيقي. وده نفس اكيد مش انا بقى اللي حاجه اقول لك في تحليل، انا كده احنا بنضحك على الناس للاسف. هو اللي انا عايز اقوله بس ان هو كان لعب روتيني جدا جدا جدا، كره روتينيه بشكل كبير قوي مبالغ فيه. يعني زي ما تكون المسافه بيننا احنا الاثنين، هو انا اديت لاسلام بيبص الناحيه اليمين عنده يلاقي محمد هاني، يديها لهاني، هاني يبص حواليه ما يلاقيش حد يرجعها له تاني. اسلام كذلك يديها لنا، او اللي هو طبعا انت يعني كانك ربيعه لخالد صبحي، خالد صبحي بيبص طب اسلم مين؟ يسلم محمد حمدي كذلك يفضل يبص له. اللعب كذلك روتينين، وانت اصلا بتلعب فرقه كمان مع عندهاش حلول. فرقه اثيوبيا اسلام يعني ده اللي انا اقدر اقوله بقى فعلا في التحليل، بيلعبوا في الحته اللي من قدام ال 18 عندهم لحد دايره السنتر. هي الحته دي بيعرفوا ينقلوا فيها كوره، عندهم لعيب رقم 10 كده بيعرف يلف بالناس ويستلم طرف، بس هم بيباصوا فعلا بالظبط 5-6 باصات وبيقوم مسلمك الكوره، هو اللي بيسلمها لك مش انت اللي بتقطع منه. يعني هو بيمشي بيها كويس وممكن يعمل 1 2 ما بين الناس وبتاع، ولا كان عندهم لعيب كويس وبعد كده يقوم مسلمك الكوره. انت مفيش اي ابتكار، مفيش حاجه جديده. ممكن الحته الوحيده اللي اقول فيها عشان الناس تتكلم شويه يعني كلمات في المجهود والروح والكلام ده، ممكن اللعيبه موفره طبعا مجهود عشان ماتش بوركينا، وده لوجيك قوي وواقعي قوي، ما اقدرش ان انا اقول لا ده مبالغ فيه قوي. لكن انت حتى وانت بتتمشى المفروض تكسب الفرقه دي 5-6 يعني. زي بقيه اي منتخب افريقي اتفرج على نتائجه مع فرق بعيده عنه في المستوى تلاقيه بيكسب 5 و6 يعني. زي بوركينا كده ما عمل مع جيبوتي، ونفس الكلام لما المغرب مع النيجر في مجموعه ثانيه، ده 6 وده 5 بس. فده اللي انت بتشوفه ازاي. انت قلت لي حاجه امبارح انا بقى عايزك انت تقولها يعني. والله واحد بنتكلم امبارح بعد الماتش، او الماتش كان شغال ما بين الشوطين، اما كلمتك وبقول لك اخبار الماتش ايه، فقلت لي لا الماتش يعني اديتني يعني ما بتفرجش عليه. قلت لك انا اصلا عيني مش يعني ماسك الموبايل. اول لما امسك الموبايل وانا بتفرج على ماتش كوره اعرف ان هو ممل زياده. بص هو انا حقيقه لقيت كل اللي بيحصل امبارح كان اجتهادات شخصيه يعني. شفت ان كابتن حسام حسن مش مدي تعليمات. فكرني زمان بماتش حسن شحاته، المعلم حسن شحاته، كابتن حسن شحاته كابتننا الكبير طبعا، افضل من مسك منتخب مصر يعني، ربنا يديله الصحه والعافيه. ماتش مصر والبرازيل في الكونفدريشن اللي هو الشوط الثاني بعد ما كنا خسرانين 3 وقال لهم انزلوا متعوا نفسكم. انا كنت حاسس ان امبارح
كابتن حسام والله مش بتجنى عليها يا احمد، يعني انا مش بشخصن الامور مع كابتن حسام ولا عندي فيه احنا مشاكل بنتكلم خالص فني والناس عارفه خالص، ما عنديش معاه مشكله خالص. آه. بل بالعكس انا من الداعمين الاوائل لاي مدرب مصري باستثناء حسام حسن. اي حد يستحق ان هو يتولى المهمه دي كمدرب مصري، انا ده عندي عقده الخواجه، ضد عقده الخواجه، يمسك، ما عنديش مشاكل خالص. ولكن حسيت ان الموضوع امبارح كان ماشي بالاجتهادات الشخصيه. دليلا على كلامي في الاجتهادات الشخصيه هو ان اللعيبه فضلت تحرق وتجتهد طول الماتش لحد ما جابت بلانتين. يعني احنا قعدنا ننقل زي ما انت بتقول، الكره تتنقل من الشمال لليمين بشكل روتيني، من اليمين للشمال. عارف بتلف نص دايره، هي الكره تقريبا بتلف نص دايره. الله ينور عليك، هي نفس الرسمه اللي انت عملتها بايدك، نص دايره والله حرفيا بالظبط نص دايره بترجع وتيجي تاني هناك كانك عامل برجل كده وعمال تجيبه نص دايره. ف انا بشوف ان ده مش اداء لا يرتقي باداء لعيبه باسماء عمر مرموش، كابتن محمد صلاح، لعيبه منتخب حتى لو موجود منهم في المحليات في الدوري المحلي بتاعنا لعيبه اسامي، يعني اسامي كبيره، زيزو، تريزيجيه، وطبعا اتكلمنا عليه الفيديو اللي فات زي ما انت عارف. بتحس ان انت الفرقه هي فرطه، انت مش عارف انت بتقول لهم انت مطلوب منهم ايه التعليمات اللي ليهم في الماتش علشان ينزلوا يطلعوا جمله، حتى جمله واحده تبين لنا الراجل ده شغال شغل. ما عنديش مشكله ان كابتن حسام حسن راجل وصل بينا كاس العالم وهو لاعب، ودلوقتي عنده القدره ان هو ان شاء الله يوصل بينا كمدرب. ولكن وده اللي حدهولك دلوقتي هسلمه لك في السؤال، هل الظروف خدمت منتخب مصر مع كابتن حسام حسن في المجموعه بتاعت تصفيات كاس العالم، ولا لو عندنا اختبار اصعب من ده احنا هنتفضح هيبقى شكلنا وحش؟ هو كده عشان نبقى متفقين، كاس العالم كتصفيات بقت سهله جدا خلاص، دي اول سنه تبقى التصفيات بالشكل ده، لان فرق افريقيا زادت في كاس العالم، فده طبعا فرق كبير جدا في شكل التصفيات جدا جدا جدا، وفي مجاميع التصفيات. ولو تاخد بالك هتلاقي اغلب المجاميع سهله، يعني انت لو انت على الورق، سيبك برده من الاداءات والماتشات وكل حاجه، لو انت على الورق دلوقتي وجا اتحط قدامك المجاميع كلها، طبعا انا مش متذكرها بالظبط يعني، لكن لو اتحط قدامنا دلوقتي المجاميع كلها هتلاقي نفسك انت دايما هنا بتقول مغرب، هنا مصر، هنا كوت ديفوار، هنا نيجيريا، هنا غانا، هنا السنغال، انت او موزعين رغم ان مجموعه السنغال حصل فيها ولحد دلوقتي السودان منافس قوي جدا للسنغال ومعاه منتخب ثالث مش متذكره، بس هي الفكره ان التصفيات بالشكل الجديد ده طبعا هي اسهل بكتير طبعا مما كانت عليه طبعا يعني، وفرصنا زادت بسبب القصه دي، ده اكيد مليون في الميه يعني، فاكيد الظروف خدمته. ما هو معنى كلمه ظروف خدمته، فهي خدمته في دي اسهل حاجه، وخدناه كمان جوه المجموعه طبعا خدمته جوه المجموعه. بوركينا فاسو تعثراته اللي كانت حاصله في الدور الاول من المجموعه دي مساعده جدا، بدليل ان هو اما بدا يفوق هو مقرب منك هو قوي، وانت ماتشك الجاي معاه هو ده الحسم وهو ده الحاسم. يا ريت ما نقعش في نفس الغلطه، وهو ده اللي انا بقى عايزين نتكلم فيه ونخرج من الماتش ده شويه يعني، بعد ما هدي لك انك تنهي فيه القصه بتاعته ازاي نتعامل مع الماتش الجاي، لانه مهم جدا، لانه كسبك هيبقى فارق ايه 2 بوينتس، النقطتين دول خلاص حاطينك في مأزق ان انت اي حاجه مع غينيا بيساو هنا، اي حاجه مع سيراليون، الوضع هيبقى صعب بالنسبه لك، لان هو مش هيفرط خلاص يعني، هو لو هو كسبك هو مش هيفرط في الماتشين اللي وراك، انت لازم هتبقى انت دايس وتثبت فرق النقطتين دول الامل. لو كسب يبقى انت اديته بصيص يعني. فبرضو انا عايز اقول لك اخيرا تعليق سريع كده على مستويات اللعيبه. برضو امبارح انا شفت فرص ضايعه برضو سهله يعني، ايا كان ما فيش، ما بنعملش زي ما انت بتقول، هي اجتهادات شخصيه فعلا تاكيدا على كلامك، ما فيش حته ال1 2 حتى، ما بتحسش ان اللعيبه بتعمل 1 2 مع بعض، ما فيش مثلثات، ما فيش اي حاجه زي ما انت بتتكلم، فما فيش شكل، ما فيش نمط يعني. هو ده اللي انا عايز بس اوضحه للناس على كلامك. اسلام يا جماعه يقصد ايه؟ ان ما فيش نمط للمنتخب والكابتن حسام هو انت المنتخب من ساعه ما كابتن حسام ماسكه ما تحسلوش بنمط معين او بشكل معين. معلش بنلعب دفاعي، انت عارف كوبر وعارف بنلعب هجومي، بنلعب متوازنين، عشان الكلمه دي انت عارف رايي في كوبر صح؟ عارف رايي فيه ان انا من الناس اللي بكرههم ما بحبش الشكل المدربين ده، بس المنتخب كان له شكل، له نمط بيدافع، احنا بنقف تحت الكوره وبنطلع مرتد، والمرتد بتاعنا كويس، وكانت نسبتنا في ان احنا بنجيب اجوان من الفرص اللي بتتاح للمنتخب ساعتها كانت نسبه كويسه جدا معايا، فاهم قصدي؟ لكن انت مش مديني النمط فعلا. فسريعا كده قول لي رايك في اللعيبه. انا شايف ان كان اغلب المستويات امبارح للعيبه متواضعه، اللعيبه مش مركزه في حته شايفها رعونه شويه طبعا لضعف المنتخب الاثيوبي يعني، مع احترامنا ليه، بس انا شايف حته الرعونه كانت موجوده.
رايك ايه سريعا عشان نتكلم في حته هنشتغل ازاي لماتش بوركينا فاسو المهم جدا، اللي هو بوركينا فاسو ده لازم هو اللي يوصلنا ويريحنا بقى، خلاص ما ينفعش نستنى يعني. بص هو انا لو هبني من ماتش اثيوبيا، هو انا زي ما انت ما بتقول، انا مش شايف في نمط ثابت اقدر ابني عليه من ماتش اثيوبيا لماتش بوركينا فاسو. يعني مثلا كابتن حسام حسن لو بيلعب مهاجم او بيلعب هجومي كنت هقول لك هيلعب هجومي والفرقه بقى ليها شكل، فوصلنا، احنا وصلنا فعلا كتير وضيعنا فرص ياما، فهناخد من الماتش ده الاداء اللي احنا وصلنا بيه مراحل اللعب فوصلتك للجون، وهيبني بيه ماتش بوركينا فاسو. تمام، مع اختلاف المنافس ان انا هبتدي اغير شويه في اسلوب اللعب او في طريقه اللعب، الا وهي ان بوركينا فاسو فريق اقوى شويه من اثيوبيا. طبعا اقوى كتير يعني، تمام؟ مش شويه يعني، هيبتدي يكون متحفظ بعض الشيء، يعني مش هيلعب بنفس الجيم المفتوح او بنفس الجيم الهجومي اللي كان بيلعب فيه في ماتش اثيوبيا، لا طبعا. ولكن بوركينا الوضع فيه هيبقى مختلف، ممكن يلعب ميد بلوك، ممكن يلعب من الثلث الاخير خالص، ولكن في تقييما بقى هنخش تقييما. انا برضو علشان اخش لك على التقييم، انا ما لقيتش نمط في اثيوبيا زي ما انت ما قلت، انا ما شفتش نمط في اثيوبيا يخليني ابني عليه في ماتش بوركينا فاسو. تمام، فخليني اقيم لك بقى علشان انا برضو الصوره مش واضحه لي حرفيا، والله انا مش عارف اجاوبك على السؤال. ايوه، لا انا بقول لك تقييم، بص مش عايز منك برضو اللي هو اللعيب ده كذا وكذا، لانك استحاله تقدر تعمل زي ما قلت لك في الاول. ما فيش محلل، لو جبته لو احسن محلل في العالم تقول له قول لي ايه اللي بيحصل، اقول لك هو مفيش حاجه حاصله عشان انا احللها او ان انا اقيمها. بالظبط، فعلا ما كانش فيه، ودي حقيقه. انا عايز بشكل عمومي شايف مين اللعيب اللي فايق، شايف مين اللعيب لازم يراجع نفسه، شايف مين اللعيب فيه رعونه في الاداء، يعني فاهم قصدي بالشكل ده، على اساس لازم اللعيبه تاخد بالها وتبقى في حذر كبير قوي من ماتش بوركينا فاسو. ما نحسش ان احنا لا خلاص احنا مقربين، وحسابيا احنا مقربين، بس ما ينفعش ان احنا في الاخر نروح الماتش احنا هنطلع تعادل وهنلعبه مثلا تعادل، ولا ايه رايك؟ هو ده اللي انا عايز اطلعه منك يعني، من تقييم لده على طول. تقييم مش هياخد معاك وقت لانه ما كانش في حاجه فعلا تقييم اللعيبه. انا بشوف ان يعني على المستوى والاداء الفني، لان انا برضو الفترات الاخيره من الماتش ما تابعتهاش، بشوف ان الجزء الامامي باستثناء اسامه فيصل، يعني انا ما شفتش ليه برضو شيء بارز قوي على مدار الماتش، كان ما عملش اي حاجه خالص، موجود اصلا. وبرضو كنت مستغرب ازاي ما دفعش بمصطفى محمد، ليه ما كانش هو البدايه وكان اسامه فيصل يبقى دعم مثلا ليه الشوط الثاني. بشوف ان الجزء الامامي اسامه فيصل ما كانش على المستوى، كابتن محمد صلاح، مرموش وتريزيجيه هم دول كانوا الابرز في الجزء الامامي، يعملوا شغل شويه. تريزيجيه راح باكتر من كوره، وفيهم كوره جت في العارضه. مرموش برضه شوف ان كان تريزيجيه انشطهم، بس الصراحه بكتير يعني، الصراحه انشط واحد في المنتخب امبارح. وانا بقى في حاجه مش فاهمها، هو بيبقى كويس في المنتخب ليه مش كويس في الاهلي؟ هو بص، هو تريزيجيه حتى هذه اللحظه انا زي ما قلت لك وبعيدها تاني، والناس هتشوفها مننا مره واثنين وثلاثه بنتكلم فيها. بيلانتي بتاعت، ويمكن احنا قلناها في حلقه كاس العالم لما كاس العالم ده صعب قوي لحد دلوقتي. بيلانتي دي انا بقول لك عامله له مشكله، هو لعيب كبير ان هي تعمل له حاجه زي دي، عشان كده هي عامله له مشكله جوه الاهلي. انا قلت لك الاختلاف عامله له مشكله فين؟ جوه الاهلي، لكن مع منتخب عادي. مع منتخب زي ما انت شايف هو بيلعب بنفس ريتمه وطريقته والار2 بتاعته، ودخل مرتين، قام عامل واحده جت في العارضه وواحده جت في بطن الباك، بيلعب لعبه الطبيعي في المنتخب. ايوه فاهم، وفي الجزء الدفاعي بيروح وبيشيل الكوره بالتاكلينج وهو بيدافع والكلام ده كله، فاهمني؟ بس ده بالنسبه للجزء الامامي. انت رايك ايه بس في ماتش شايفه ازاي، وشايفه التشكيله الانسب له ايه بقى؟ عشان هو طبعا كابتن حسام امبارح بيلعب 4-1 من الاخر، اللي هيشوفها كان 4-3-3 مفيش مشكله بالمسمى، لكن هي 4-4 وقدامهم الديفندر الوحيد ايوه حمدي فتحي، وقدامهم الاربعه طبعا معروفين، تريزيجيه ومرموش وصلاح وزيزو واسامه فيصل. بالظبط، ف 4-1 انت شايف هناك يلعب ازاي؟ ما عنديش مشكله خالص ان هو يلعب بنفس التشكيل ده، نفس التشكيل، ولكن الاختلاف هيبقى في الجانب الهجومي، ان يبدا بمصطفى محمد بدل اسامه فيصل. ممكن يبقى في تحفظ بعض الشيء على منتخب بوركينا فاسو ان هو هيبقى منتخب اشرس واقوى من اثيوبيا، فبيزود لعيب في نص الملعب، ديفندر يبقى 2-6. انا كنت لسه هقول لك بجانب زيزو، او يبقى زيزو حل بديل، تمام، وصلاح ومرموش زي ما هم موجودين. انما هيبقى 1-8 و1-6 حمدي فتحي، وجنب منه اي لعيب سواء تريزيجيه او زيزو، يبقى احنا ما اختلفناش عن ماتش اثيوبيا، ما عملناش اي ما هي هتشيل حد وهتحط لعيب من الاخر. بالزبط. انا مثلا بالنسبه لي شايف لو مروان عطيه جاهز، رغم الناس بيقولوا لا لسه مش جاهز بنسبه كبيره، فاللي موجود عندك هيبقى مين؟ هيبقى دونجا.
طب انت شايف للاسف يقدر يسد في الموضوع ده؟ انا بقول لك انا دونجا مش مقتنع بيه بقى لي فتره. هو بيلعب مارس كره القدم اصلا، او دماغه هي مش في كره القدم اساسا. يعني دونجا مش هو اللعيب الصفر من طب الاخر يعني، ليه مش لكن هو مش مهند حلو. انا لاشين؟ بالنسبه لي ما مقتنعش بيه. مهند لاشين انا بالنسبه لي كويس جدا، حل ممتاز. بس انا بالنسبه لي حسام لو لعب يلعب بمهند لاشين ده الطبيعي، بس انا ما اعتقدش ان هو هيلعب بكده. هيلعب ان زيزو ديفندر تاني. طبعا لو امام عاشور موجود كانت التشكيله تبقى سهله ومريحه بالنسبه لنا. امام عاشور يلعب 6 عادي ساعتها، ايوه، وتحط معاه بقى تريزيجيه، تحط معاه زيزو، هتشيل واحد منهم وتحط امام عاشور. امام عاشور بقى تبقى مهامه الدفاعيه زياده. حتى لو انت في نص الماتش احتجت انك تهاجم، انت مش محتاج انك تبدل عشان تهاجم. ايوه، انت فهمت قصدي؟ كان هيعمل الحته الربط الايه اللي احنا بنتكلم، سويتش غير الادوار من جوه الملعب، يعني يدي تعليمات لامام بطل تدافع. لكن انت صح في حته مهند لاشين. لو كده مهند طبعا كده اولى من دونجا، ده اكيد طبعا، ده مليون في المية. على الاقل رجله في الملعب وفايق. طبعا اكيد بيلعب. ما هو دونجا بيلعب في الزمالك، بس انا اللي كنت عايز اقوله ان هو مش مركز في الكوره. انا بقول لك هو كده انا بشوف مهند لاشين كلاعب افضل منه. ايوه طبعا، ده اساسا يعني، غير ان هو اصلا بقاله فتره كبيره قوي داخل في السنه مش حاطط باله في الكوره. يعني فاهم قصدي؟ مش حاطط باله في الكوره. المهم ان دايما انا الشكل والصوره واللعيبه ومين بيتكلم ومين كلام بالظبط يعني. يعني انا بشوف هو ممكن ساعتها، لكن انا لو مروان يبقى موجود خط الظهر هيلعبوا زي ما هو شايف. هو مقتنع بخالد صبحي، بيقتنع بيه وبيقتنع عشان هو بيلعب رجله الشمال. طبعا هو كان ايمن اشرف هو موجود، كان هو ابرز مساك موجود عندك في مصر بيلعب رجله الشمال، وعشان كده تلاقيه دايما كان في منتخبات اي مدير فني يجي كان بيبقى ايمن اشرف معاه اساسي بسبب الموضوع ده. الله ينور عليك. فهو طبعا رامي اساسي. انا بقول لك رامي فورمه عاليه، محمد حمدي برضه عالي، وده قلنا محمد حمدي كباك ليفت اكيد هو الاساسي. تمام. فانت عندك حته ان خالد صبحي تحتار فيها. عمرو الجزار هو منضم ولسه طبعا. انا بشوف ان اضافه عمرو الجزار دي اضافه ممتازه قوي. كويس، هو على فكره حلوه يعني بصراحه. اديله ثقه ان هو محي في حسام حسن لان هو بيعرف، هو ما بيخافش يعمل الحته دي، او بيعرف يصطاد اللعيبه، بيمشي الانتقادات حتى لو طلع اختيار غلط. خلي بالك ما وارد، ممكن ان الراجل ده يجي يلعب يبقى الدنيا تقيله عليه او يبقى مخضوض او ما انه ولد كويس جدا ومباشر يعني. فاهم؟ هو بقول لك حسام حسن بيعرف يصطاد اللعيبه اللي عندها اجتهاد، اللي تعرف لو انت فنيا ضعيف بس انا عايزك راجل في الملعب. ايوه هو عنده الحته دي طبعا. حسام حسن عن اي مدرب تاني، علشان كده هو دايما بيبقى طول الوقت على الخط جرينتا وعمال بيتنطط. بس احنا بقى ناقصنا الحته الثانيه اللي انت اتكلمت فيها، حته الهويه، الشكل. انت من ساعه ما جيت يا كابتن حسام مفيش نمط للمنتخب، ده اللي بنطلب بيه. بس سريعا عشان نخلص الحته دي واخش انا عليك بقى بسؤال مهم قبل ما نخلص الحلقه. يعني انا شايف ان الديفنس هو ممكن يلعب زي ما هو عادي، مفيش مشكله. طبعا والشناوي جون. انا بشوف لو مروان عطيه فعلا جاهز، لا انا بشوف اولى واحد يكون موجود مروان عطيه. هيفرق معاك ولا جنب لا حمدي؟ جنب حمدي طبعا. كده حمدي موجود ده اساسي. خلاص هتاخد واحد جنب لو جاهز لازم يعني. ما يحاولوش يجازفوا بيه، مش عشان الاهلي ولا مش الاهلي والكلام ده، ما يحاولش يجازف بيه عشانه هو كلاعب وعشانك انت في الماتش ما تخسرش تبديله تبقى مشكله. لكن انا بشوف هو الاولى يعني. فانا سمعت كلام كمان ان هو شبه جاهز، بس هم ما رضوش يلعبوا اثيوبيا خالص. هو اصلا واخده عشان الماتش الثاني. طب كان على الاقل بدأ بيه، عمل له تيست كده في يعني ما اعرفش. لو مش كده هنقول ماتش بوركينا فاسو هيبقى ماتش فيه لود قوي بالظبط. فهنقول حمدي فتحي مهند لاشين، يعني حمدي فتحي مهند لاشين سلاش كده مروان عطيه. ماشي. وهتلاقيه اكيد هو هيلعب تريزيجيه، صلاح مرموش، مصطفى محمد. ماشي. ده التشكيل يعني اللي انا شايفه. انت متوافق معايا يعني. انا شايفه. هاجي لك بقى بسؤال مهم جدا بعد ما خلصنا يعني سريعا برضو حته المنتخب دي. ماشي. بتشوف الحته الشائكه اللي انت بتحبها. ايوه ما انا جاي لك بقى بالظبط، جاي لك بقى فيها. الحته الشائكه دي بقى مشكلتها معايا؟ مشكلتها ان الناس طالعه بعد الماتش، الناس برضو حتى تلاقيهم قاعدين في الاستوديوهات في اون سبورت والكلام ده، حسنا بيبقوا مش راضيين زي ما احنا بنقول، وده طبيعي جدا عنها الطريقه في اللعب وفين الهويه وفين الكلام. بس الناس نفسها كمان بيتكلموا على حته الجمهور العائلات جايه والاطفال، بس فين مشجعين الكوره؟ مشجعين الكوره مش موجودين في الملعب ليه؟ الناس ما بقتش تستنى ماتش المنتخب ليه؟ انت معلش الناس اللي كان ليها في الكوره واللي ملهاش في الكوره والصغير والكبير، وانت عارف الكلام ده اسلام طبعا واي حد هيتفرج علينا عارفه، كان بيستنوا ماتشات المنتخب بفارغ الصبر. ايه اللي حصل في القصه دي؟ وايه دور الاعلام في القصه دي؟ ودايما انا بكلمك اقول لك هو ليه الاعلام الرياضي في مصر مقضيها ترندات وبعيد عن المنتخبات عشان تبقى لايقه يعني؟ ليه؟ يعني جت معايا والله دلوقتي ليه؟ حلو مقضيها ترندات يعني منتخبات والله ليه؟ بص يا احمد، هو السؤال ده اجابته فيه السؤال بادئ من الاعلام. ليه الاعلام؟ والنهايه الاجابه بسبب الاعلام. ليه؟ لان الاعلام لو هو فقد الهويه يبقى هيفقد الكوره في مصر الهويه.
هو الاعلام اوريدي دلوقتي فقد الهويه. ليه؟ لانه بيتكلم في الترند زي ما انت ما قلت. انت سالت السؤال والاجابه فيه. هو بيتكلم في الترندات، ده اللي يشغله. ترندات، خناقات، خلافات، فضي خلافات، نزاعات، مين سرق مين ضرب مين. السوشيال ميديا بتقول السوشيال ميديا بتقول ايه، الجماهير زعلانه من ايه، يلا نسخن شويه جماهير الاهلي على الزمالك. انما تعالى نتكلم خناقات كباتن كبار على مين يلعب ومين ما صح. دي يلعبش. انت قلت لك بس احنا ماشي. هو طبعا زفر، انا ما بحبوش برضو زيك وما بحبش اضرب ايدي فيه، ولكن هو اوريدي قبل الماتش. قبل الماتش انتوا ليه برضه ما فيش فايده؟ اللي هو انت فقد الهويه علشان الاعلام ما بيتكلمش في الحاجات المهمه، ما بيتكلمش ازاي نعمل فتره اعداد كويس، ما بيتكلمش ازاي كابتن حسام حسن يتسهل له الامور ويتسخر له كل الامور علشان يعمل منتخب قوي، منتخب يقدر ينافس، ازاي يبتدي يعمل معسكرات اعداد، ازاي يعمل معايشات مع منتخبات بره، ازاي يجيبوا له ماتشات وديه مع منتخبات كبيره علشان الفرقه دي يتم اختبارها بشكل كويس. ايه البرنامج التاهيلي للمنتخب، ايه البرامج الغذائيه المفروض تتعمل. انا بدي امثله على فكره واحنا قاعدين كده في الهوا احمد. يعني احنا ممكن ما نكونش في التخصص او ايه اللي ممكن يكون بيدور في الغرف المغلقه، ولكن الموضوع بسيط وسهل سلس مش صعب. يعني احنا بنصعبها على نفسنا في الحتت اللي بنسيبها كاساس، وبنروح نتكلم دايما في الفرعيات اللي تعمل مشاهدات وتعمل ترند، والكابتن ده بيتخانق مع الكابتن ده، والكابتن ده شادد في شعر الكابتن ده وفي النهايه المنتخب هيلعب قبل ما خلاص 3 ايام وفي خناقه دايره على السوشيال ميديا، قبل منها خناقه دايره تاني على السوشيال ميديا بين 2 ناس برضو يعني مش عارف. فطول ما الاعلام يا احمد فاقد هويته، فاقد الاساس احنا عايزين ايه، ما عندوش التوبيك، الكونسبت الاساسي بتاع التوبيك ان احنا عايزين نصلح، عايزين نشوف الكره المصريه في حاجه كويسه في قوتها الحقيقيه. يبقى انسى، ما تدورش وما تتعبش نفسك ان الامور تتحسن للافضل. خد بقى الكبيره، احنا عندنا اختبار في شهر 12 اللي جاي بطوله افريقيا منتخبات. يعني احنا لو ما حسناش من الظروف المحيطه بالمنتخب وكابتن حسام حسن، حتى لو راجل لا يستحق ان هو يبقى متواجد، احنا دي حاجه ودي حاجه. صح، احنا اتكلمنا هنشوف فضايح مش كويس، ده حقيقي. يعني انا ابشر الناس بفضيحه للمنتخب، انت هيبقى معاك عتاوله افريقيا. منتخبات الافريقيا احنا شفنا البطوله اللي فاتت تطور رهيب، في منتخبات متطوره رهيبه. الصغيره مالكش دعوه بالكبار، الكبار هيظلوا منتخبات كبيره. افريقيا المنتخبات الكبيره، وانت اكيد عارف، مش محتاج اقول لك المعلومه دي، ناس بتشحن لعيبتها الصغيره وهي عندها 15 سنه على بعض. طبعا يعني 15 سنه بال20 لعيب وبال25 لعيب وبال100 لعيب وبال50 لعيب، اكاديميات. طلع اشحن اللعيب، احترف وطلع وظبط دنيتك، ابعت لي، هات لي المنتخب بقى. انا عايز لعيبه زي صلاح، عايز لعيبه زي مرموش، عايز لعيبه في المنتخب. انما ده الفكر اللي هم تخيل منتخبات اوسط افريقيا سبقتنا بيه، واحنا لسه بنتكلم في الترندات وفي المشاهدات ومين يحقق مشاهده اعلى ومين يتفرج علينا اكتر، والخناقه الخناقه منصوبه والميت مش عارف ايه، سوري يعني في اللفظ. ف رايك؟ يعني بص، انا رايي بقى في الحته دي يا اسلام فعلا بسيط جدا والخصه. احنا كل برنامج يا جماعه زي ما انا قاعد انا واسلام، بس الاختلاف ان اسلام بيبقى راجل منتمي مثلا نادي الزمالك، انا راجل منتمي للنادي الاهلي، قعدونا قدام بعض، يلا المحاور او الراجل اللي مستضيفهم طبعا اللي قاعد ايا كان مين، مع احترامي للجميع، احنا ما بنهاجمش حد، بنهاجم الفكره. يقوم طبعا ايه السم في العسل، واحده كده يقوم يرميها مثلا فين، يرميها هنا مره وهنا مره، يرمي له حته هنا مش عارف ايه وحته هنا ايه. اللعب المالي النظيف. المشكله ان هم اصلا تحس ان معلش اللي قاعدين برده مش على درايه ولا اوير قوي هي ايه قواعد اللعب المالي النظيف مثلا بره. هو مجرد انه بيرميها لهم هنا لمجرد ان احنا بناخدها بشكل بديهي. هو الاهلي جايب فلوسه منين؟ طب يا راجل ده سؤال. مثلا يعني انا لو شخص بتفرج، الاهلي جايب فلوسه منين؟ الاهلي عنده مليون مصدر. فطبعا الاهلاوي هيجاوب كده، فتلاقي المحاور طبعا هيسيب الدنيا، لا ما لازم يديله حته. معنى كده يقول برضه الاهلاوي شوف بقى، يعني ان انت برضه حتى مش عايز تاني، يعني خلاص تخطى يا اخي، يعني انت حتى في البرنامج تخطى الحته دي. لا يعني انت شايف كده ان الزمالك بقى هو اللي ممكن نساله فلوسك منين، الارض واللعيبه والناس اللي بتيجي وبتاع، هو بقى بياخد كلام مين يا جماعه؟ ده كلام الناس اللي قاعده على السوشيال ميديا. هل ده صح ان انا في اعلام اسلام وقنوات رياضيه محترمه اخد الماده الخام بتاعتي والسكريبت بتاعي من السوشيال ميديا؟ هو ايه ده يا اسلام؟ يعني انا عن نفسي حد والله نفسي الناس تجاوبني في الكومنتات تقول لي ايه ده. هو بيبقى عنده تيم عمل تقريبا بيطلقهم على السوشيال ميديا، يا جماعه انتوا دوركم النهارده الصبح لحد ما البرنامج مبتدي
انتوا فريق الاعداد تخشوا لي على السوشيال ميديا كده، شعبوا نفسكم ايه اللي بيدور على السوشيال ميديا والجماهير بتقول ايه، خلصوا وادوا فريق الاعداد بتاعكم السكريبت وهاتوا لي السكريبت عشان عايزين نشتغل شغل نضيف. هو ده الشغل النضيف، ده الشغل الغير نظيف بالمره. ايوه بالظبط كده. هل بقى انا يعني عشان بس ننهي بقى فعلا الحلقه دي يعني بشكل كويس، انا بالنسبه لي راجل عندي قناه رياضيه او برنامج رياضي في اي قناه ان كانت ايه، انا ليه ما اقعدش في القناه؟ انا هدفي النهارده جاي اللوجيك بتاعي او اللوجيك بتاعي السنه دي، بعيدا ان انا بحلل ماتشات الدوري المصري، بتكلم عن ماتشات المنتخب برضو والشغل التنافسي اللي عنده وبطوله افريقيه اللي جايه، ليه ما يكونش اللوجيك بقى عندي مثلا في المرحله دي انا هتكلم دايما في اصلاح الكره المصريه؟ ده اللوجيك بتاعي ازاي، وده هدفي. فانا وفي كل حلقه بقى اغير، يعني مثلا في حلقه اتكلم اشوف الانديه الشعبيه راحت فين، الانديه الشعبيه بتموت رايحه فين، لا دي هعمل لها كذا حلقه، هجيب رؤساء الانديه هقعد اشوف ايه الحلول، هكلم المؤسسات الدوله ازاي تقدر تقف مع الانديه الشعبيه دي عشان نحاول نرجعها، طب هل الاستثمار فيها مسموح ولا لا، ولا ايه القوانين بتاعته عشان يبقى تحت اللعب المالي النظيف، يعني ندي حلول في الحته دي عشان الانديه الشعبيه دي لو فاقت هتفوق لي المنتخب. انا متاكد مليون في الميه من الكلام ده طبعا. دي معروفه الانديه الشعبيه دي، وبالذات معلش الاتحاد والاسماعيلي، شوف لعيبه الكوره من الاسماعيليه كانوا بيطلعوا زمان قد ايه ولعيبه عامله ازاي والكواليتي بتاعهم عامل ازاي، شوف اسكندريه بتطلع لعيبه قد ايه والكواليتي بتاعها، شوف اللعيبه دي بسبب الضعف الانديه اللي فيها اللعيبه الصغيره اللي بقت فيهم بيهربوا يروحوا فين، ويعني المشوار الكروي بتاعهم بيتعثر ازاي وبيبوظ ازاي، وممكن تلاقي لعيب واحد اندفن تحت في الدرجه الثانيه ولا الثالثه خلاص رايح كده، طبعا بيحبط بالظبط. فاهم قصدي؟ فليه انا ما اخليش دايما القصه كده؟ ليه ما اخليش الاجواء تساعد الكابتن حسام حسن زي ما اسلام بيقول؟ ايا كان هو ايه انا بدعمه، هو دلوقتي هو المدير الفني انا بدعمه، ليه بقى ما اخليش الاجواء المحيطه بيه احسن واحسن واحسن، ودايما يلاقي ان الاعلام فيه دعم، ويلاقي ان البرامج بيتكلم عليه، ويلاقي ان البرامج بيتكلموا في ظهره وبتقول له احنا عايزين كذا، طب وتتكلم معاه وتقول له عايزين المنتخب شكلا يبقى افضل يا كابتن حسام، وتجيب ناس بقى محللين صح قوي بقى يكلمك في الحته اللي احنا بنتكلم فيها في الهويه هي ليه مش موجوده، بس يتكلموا بشكل كويس، ما يهاجموش الراجل لمجرد ان هم يتكلموا فني او يقولوا للكابتن حسام دي رساله احنا بندعمك بس عايزين نرجع الايام بتاعت الكابتن حسن شحاته والايام القديمه بتاعت الكابتن الجوهري وانت احسن تلميذ للكابتن الجوهري، كلام تشجيعي. فين احنا بقى من الكلام ده؟ مش موجود للاسف طبعا. يعني طبعا احنا هنعمل له حلقه لوحده ده عشان ما نطولش عليكم طبعا، بس هو ده يعتبر يعني اوجست يعني ان شاء الله، برافو عليك ربنا يخليك. ونقول كلمه بقى لحضرتك في الاخر منك، يعني التوبيك ده بالذات يا احمد بيبقى من كتر ما انا ببقى عايز استفيد عايز اقعد انا عامل زيك عايز اقعد فيه والله اسلام فعلا والله حرفيا عايز اعمل حلقتين بس عشان ما نطولش على الناس يعني، وهنتكلم فيها حلقات كل مره كنت بقول لك ان احنا في الحلقات هنخلي فيها حلقه مفصله وهنتكلم فيها تجارب عمليه لانديه ثانيه اخذت ركبت التراك وكانت فين وصلت فين، انديه ومنتخبات كمان، هنجيب تجارب وهنجيب الدعم وازاي الناس دي وصلت واخذت الدعم عامل ازاي وهنفصص الانديه بتاعتها عامله ازاي واتحاداتها عملت ايه علشان تقدر توصل للمكان اللي هي فيه. فان شاء الله ده هيبقى في حلقه ان شاء الله باذن الله. نورتنا يا حماده حبيبي يا سلام، وكلام الكوره معاك ما بيخلصش كان حاجه، وفي الدردشه دي كمان بنبقى مش مع ان هي ما ينفعش تبقى طويله بس من كتر حلاوتها اصلا بنبقى بنطول اكتر من البودكاست يعني. فان شاء الله تبقى خفيفه على الناس باذن الله، يسيبوا لنا بس رايهم في الكومنتات يا ريت يعني، ولو عجبتهم الحلقه ان شاء الله لايك. لا طبعا يعني ده باذن الله يعني تعجبهم، وان شاء الله يعني احنا بقى ان شاء الله دايما مستمرين معاهم كده في الدردشه دي فتره كده مؤقته كده ان شاء الله. انت هي حلوه بس لو اي حد بتعجبه اللينكات دايما عشان الناس حاسب لهم الحته دي بتجنني اللينكات من الفيسبوك، يقول له والله ما بتنزل فيسبوك والله دي يوتيوب. انا حاسب لهم كده زي توبك فوق كده سؤال، لو الدردشه عجبك او انا افضل الدردشه ولا البودكاست، هم يدونا رايهم فيها. يتابعونا بس على اليوتيوب يا جماعه، يوتيوب بس طبعا هم من نفسهم لو عجبهم من غير ما نقول لهم حاجه يعملوا اللايك والشير وكل حاجه يعني طبعا والسبسكرايب يعني اكيد. حبيبي يا شيخ يلا بينا.